بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تركيا تدعو إلى كفاح إسلامي ضد نظام الاستعمار، هذه المرة في أخطر أدواته وفي أخطر أسلحته، وهو الإعلام. لمعرفة التفاصيل كونوا معنا حتى النهاية. رئيس دائرة الاتصال في الرئاسة التركية فخر الدين ألطون قال: التضليل الإعلامي والإسلاموفوبيا من استراتيجيات النظام الاستعماري المتشكل في سياق الإعلام والمعلومات على الساحة الدولية. علينا أن نخوض كفاحا مؤثرا ومتعدد الأبعاد في أجواء من التضامن ضد هذا النظام الاستعماري. دعا رئيس دائرة الاتصال في الرئاسة التركية فخر الدين ألطون الدول الإسلامية إلى خوض كفاح مؤثر ومتعدد الأبعاد ضد نظام الاستعمار المتشكل في الساحة الدولية على صعيد الإعلام والمعلومات. جاء ذلك خلال مؤتمر صحفي أقيم في الدورة 12 لمؤتمر وزراء الإعلام في منظمة التعاون الإسلامي الذي احتضنته مدينة اسطنبول الجمعة والسبت الماضيين تحت عنوان مناهضة التضليل الإعلامي وظاهرة الإسلاموفوبيا في عصر ما بعد الحقيقة. وذكر ألطون أن منظمة التعاون الإسلامي أدت وظائف مهمة للغاية بغية تعزيز التعاون والتضامن بين الدول الأعضاء وحماية حقوق ومصالح العالم الإسلامي والدفاع عنها. وأشاد بأهمية مؤتمر وزراء الإعلام في المنظمة نظرا لدوره الكبير في إقامة التعاون والتضامن في مجالات الإعلام والاتصال والمعلومات بين الأعضاء. ولفت إلى أن تركيا تولت اليوم رئاسة هيئة مؤتمر وزراء الإعلام في منظمة التعاون الإسلامي، معربا عن شكره للمملكة العربية السعودية رئيسة الدورة السابقة حيال مساهماتها محاربة النظام الاستعماري. وقال ألطون: مما لا شك فيه أن المعلومات المضللة وكراهية الإسلام من بين الاستراتيجيات التي استخدمها النظام الاستعماري في سياق الإعلام على الساحة الدولية. لذلك علينا أن نخوض كفاحا فعالا ومتعدد الأبعاد في أجواء من التضامن ضد هذا النظام الاستعماري. وتابع: لهذا السبب اعتمدنا إعلانا مهما للغاية في مؤتمرنا اليوم. هذا الإعلان الذي أطلقنا عليه اسم إعلان اسطنبول له مضمون هادف ومهم في هذه الفترة التي نكافح فيها تحديات مختلفة تتعلق بمحاربة التضليل الإعلامي ومعاداة الإسلام، تأكيد الالتزام بالقضية الفلسطينية. وأكد ألطون الحاجة إلى استراتيجيات قصيرة ومتوسطة وطويلة الأمد في الحرب على التضليل الإعلامي، مضيفا: طرحنا رؤية مشتركة في هذا الإطار تتعلق بتعزيز البنى التحتية القانونية ونشر الثقافة الإعلامية وتطوير آليات التحقق. وأشار إلى أن إعلان اسطنبول جدد تأكيد الالتزام بالقضية الفلسطينية، مبينا أنه تم التوصل لقرار مشترك بدعم وكالة الأنباء والإعلام الفلسطينية. ولفت إلى أن إعلان اسطنبول أكد مجددا إدانة العالم الإسلامي للعنف والتطرف والراديكالية وجميع أشكال الإرهاب. وزاد: اتفقنا على تنظيم الأمانة العامة لمنظمة التعاون الإسلامي حملات عبر مواقع التواصل الاجتماعي تنبذ الإرهاب والعنف والتطرف وتدعو إلى الحوار والتعايش. وأردف: نعتقد أن هذه المبادرة ستكون أداة لمحاربة التصور السلبي وغير العادل عن الإسلام والمسلمين في الإعلام الجديد. كما أشار ألطون إلى أن إعلان اسطنبول شدد على أهمية الدعم المقدم إلى الدول التي تستضيف لاجئين. وأكد المؤتمر بحسب ألطون أهمية الحوار بين العالم الإسلامي ومختلف الثقافات العالمية، داعيا في هذا الإطار إلى تسليط الضوء على التفرقة العنصرية التي يتعرض لها الأفارقة. ولعل أبرز دليل على ذلك ما حدث عقب الحرب الروسية الأوكرانية، وعندما خرج اللاجئون من أوكرانيا فوجدنا تفرقة عنصرية بين أصحاب البشرة البيضاء والسوداء، وكذلك أيضا
أيضا بين العيون الزرقاء والسوداء، في إشارة إلى أن العالم الغربي لم يتغير ولا يزال مشبعا بالعنصرية. وأبلغ دليل على ذلك هو أن اليمين المتطرف العنصري والفاشي يفوز في إيطاليا وفي العديد من الدول الأوروبية، أي عودة الفاشية والنازية والعنصرية، وهذه إشارة خطيرة. نتابع معكم ما جاء على لسان فخر الدين ألطون، حيث سلط المؤتمر بحسب ألطون الضوء على الحوار بين العالم الإسلامي ومختلف الثقافات العالمية، داعيا في هذا الإطار إلى إبراز التفرقة التي تستهدف الأفارقة، وشدد على عزم الدول الأعضاء في منظمة التعاون الإسلامي زيادة التواصل والتفاعل الثقافي فيما بينها. ووفق ألطون تم الاتفاق على عقد منتدى تحت مظلة المنظمة الإسلامية يستهدف التواصل مع الشباب بالعالم الإسلامي، كما تم الاتفاق على إنشاء منبر إعلامي دولي تضع الأمانة العامة للمنظمة خريطة طريق من أجل تمويله، هدفه التعريف بأنشطة المؤسسات التابعة للمنظمة والدول الأعضاء. واتفق المشاركون أيضا على زيادة الدعم المقدم إلى اتحاد وكالات أنباء واتحاد ناشر العالم الإسلامي والمنتدى الإعلامي وغيرها من المؤسسات التي تتبع المنظمة. وأشار ألطون إلى قبول مقترح أذربيجان باستضافة الاجتماع المقبل لوزراء إعلام منظمة التعاون الإسلامي، وأعرب عن تمنياته بأن يكون المؤتمر والقرارات خيرا للدول والهيئات والأمة الإسلامية والإنسانية جمعاء. وأكد أن تركيا ستواصل مساعيها في مجابهة التضليل الإعلامي الممنهج ومكافحة الإسلاموفوبيا والالتزام تجاه القضية الفلسطينية. إذا تابعنا معكم الموقف التركي الرسمي والذي عبر عنه الناطق باسم دائرة الاتصال في الرئاسة التركية فخر الدين ألطون، حيث تحدث عن التضليل الإعلامي والإسلاموفوبيا وقال إنها من استراتيجيات النظام الاستعماري، ودعا العالم الإسلامي إلى كفاح هذا النظام الاستعماري والموجود عبر الإعلام والذي يقوم بغسل العقول، الإعلام وهو السلاح الخطير بل هو المدفعية الثقيلة التي تمهد للانقلابات وتمهد للغزو العسكري وتمهد للغزو الفكري وتمهد لكل شيء، أي قبل انطلاق الدبابة والطيارة والمدفع تكون وسائل الإعلام قد مهدت الطريق ومهدت سبل الوصول إلى الغاية التي يريدها هؤلاء الذين تحركهم الغاية تبرر الوسيلة، والذين يسعون بكل قبح لفرض معاييرهم على العالم الإسلامي. لذلك ما أحوج العالم الإسلامي إلى وحدة حقيقية وإلى تكاتف حقيقي لمواجهة الهجمات الدولية التي تستهدف البنيان وتستهدف الإنسان وتستهدف الهوية الإسلامية في المقام الأول. نسأل الله عز وجل أن يحفظ بلاد المسلمين وأن يجنبنا الشرور ما ظهر منها وما بطن. متابعين الأعزاء، في الختام إن كانت مادة هذا الفيديو قد أعجبتكم لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. دمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.